السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة زكي للغة الفرنسية مع درس من دروس السنة الثالثة إعدادي. قبل ما نبدا الدرس كنطلب منكم تشتركوا في القناة وتفعلوا خاصية الجرس باش يوصلكم كل جديد. الدرس ديال اليوم هو الدرس ديال لا كونجيغيزون، غنشوفوا فيه لامبيراتيف بريزون. لامبيراتيف بريزون هو درس ديال لا كونجيغيزون اللي هو درس مميز نوعا ما. علاش؟ حيت كيختلف على لي طون الاخرين. غنشوفوا شنو هما المميزات او الخاصيات ديال او بماذا يتميز هذا لو طون اللي هو لامبيراتيف بريزون. غنشوفوا لي فيرب بروميير جروب، دوزيام جروب، تروازيام جروب، لي فيرب برونومينو اكسيتيرا. غنشوفوا كذلك اشنو هما لي كا او شنو هما الحالات فاش كنستعملوا لامبيراتيف بريزون. بيان، اول حاجه لامبيراتيف بريزون من بين الخصائص ديالو هو انه كيكون فيه غير ثلاثه لي بيرسون، عكس الاخرين اللي كيكون فيه جو، تو، il, nous, vous, il avec اس. هذه اول خاصيه، هو انه كيكون فيه غير ثلاثه ديال لي بيرسون، وهاد لي بيرسون ما كنكتبوهمش حيت فيه غير تو، فيه نو وفيه فو. هادشي اللي كاين. حيت لامبيراتيف شنو هو؟ لامبيراتيف هو انني كنخاطب واحد الشخص، داكوغ، كنخاطب واحد الشخص وكنعطيه الاوامر ولا كنعطيه النصائح، داكوغ، دي كونساي، دي ريكومونداسيون، يعني كنعطي وكنوجه الكلام ديالي لواحد الشخص. الا كان واحد كراه تو، الا كنت حتى انا معاهم كنستعمل نو، والا كنت كنهضر مع الجماعه وانا ماشي منهم كندير فو، يعني عندي تو، نو، فو. ولكن كما قلت لكم ما كنكتبوهمش في الزمان ديال لامبيراتيف، ما كنكتبوش تو ولا نو ولا فو، ما كيتكتبوش هادو. ممكن شي واحد يفكر شويه يقول لي الا عطاونا واحد لو فيرب باش غنعرفوا واش غادي نصرفوه لتو ولا نو ولا فو، صحيح؟ يعني هذه ملاحظه يعني في المحل ديالها، يعني ملاحظه في المحل ديالها. مزيان، كنستعملوا دوزيام بيرسون سينغولير. دوزيام بيرسون سينغولير يعني غادي تعطى لك واحد لو فيرب في الجمله وغيقولوا لك صرفوا دوزيام بيرسون سينغولير. يعني دوزيام بيرسون سينغولير يعني تو، وانت ما تكتبش تو. ولا غيقول لك بروميير بيرسون دو بلوريال، بروميير بيرسون دو بلوريال نو، دوزيام بيرسون دو بلوريال فو. يعني بهذه الطريقه باش غادي يطلبوا منك، يعني غيطلبوا منك تكونجوغي لو فيرب ولكن ما كيعطيوكش لو برونون بيرسونيل، كيعطيوك دوزيام بيرسون دو سينغولير تو، بروميير بيرسون دو بلوريال نو، بروميير بيرسون دو بلوريال، بروميير بيرسون دو بلوريال، دوزيام بيرسون دو بلوريال يعني نو و فو. وهادشي اللي كيطلبوا منك، وانت ما خصكش تكتب تو ولا نو ولا فو، ما خصوش يتكتبوا، داكوغ. غنشوف fermer, choisir, partir, dire, prendre, voir, se laver. On a dit fermer ER, premier groupe, choisir IR, deuxième groupe, partir IR, troisième groupe. On a choisir IR, deuxième groupe, on a partir IR au troisième groupe. Dans la charte, deuxième groupe et troisième groupe. Moi, choisir, باش تعرف بان لو فيرب واش تروازيام، حيت كاين اشكال هنايا. بعض المرات كيكون عندك لو فيرب فيه اي ار و دوزيام، وبعض المرات كيكون عطي فيه اي ار و تروازيام. غادي نشرح لكم دابا ولكن بعجاله. شوازير الا كيتصرفوا فيه داك الصفير، داك لو سيفل ديال اس، دوزيام جروب ما فيهش تروازيام جروب. باغ اكزومبل شوازير نو شوازيسون، بحال هنايا شوازير شوازيسون شوازيسي، واش كاين داك الصفير ديال اس دوزيام جروب. هنايا بارتير بحال اي ار واش بارتون كاين اس؟ لا. بارتي ما كاينش اس يعني تروازيام جروب. دابا غنرجع. فيرمي دوزيام بيرسون دو سينغولير ferme, fermer première personne du pluriel fermons, fermer deuxième personne du pluriel fermer EZ. يعني هنايا fermer à l'impératif présent, fermer ER, ferme E, fermons ONS,
fermé EZ. D'accord? Le verbe choisir, deuxième groupe, choisit IS, choisissant I2SONS, choisissez I2SEZ. Le verbe finir, fini IS, finissant I2SONS, finissez I2SEZ. Partir, partir, par S, partant ONS, partez EZ. sortir بحال partir بحال sortir ماشي في المعنى ولكن في الجروب وفي نفس التشابه. partir IR, sortir partir, part, partant, partez. sortir sort S, sortant ONS, sortez EZ. D'accord? dire, dire, disons, là, dire, dit IS, dit, dire, dis, disons, dites. Je disais, dites. dire, dis, disons, dites. Le verbe faire, RE, faire. Je vais le dire. Faire, faire, RE, fait, S, faisons, faites, ES. J'ai EZ, ES. Pas le verbe dire, dites, ES. D'accord? Dire, dit, disons, dites. Faire, fait, S, faisons, faites, ES. Le verbe prendre, RE, cadavre, troisième groupe. Prend, S, DS, prend, DS. Prenons, ONS, prenez, EZ. Voir, voix, voyons, voyez. Le verbe voir, OIR. Voix, voyons, Y. هنا كاين Y في nous. Première personne du pluriel ou deuxième personne du pluriel. Voix S, voyons, Y, ONS, voyez, Y, EZ. Se laver. هنا يختلط واحد le verbe اللي هو pronominal. Un verbe pronominal. Des verbes pronominaux. D'accord? Un verbe pronominal. Des verbes pronominaux. Se laver. هاد السو حتى هو كيتصرف. كيفاش كيتصرف غادي نشوفوه. Se laver. Se laver هو كيغسل. إما كيغسل يدو ولا كيستحم كامل المهم. Se laver. lave-toi يعني هاد توا هي سو كنصرفوها حتى هي. Se laver كنديرو lave-toi, lavons-nous, lavez-vous. إلا لاحظتوا هنايا les verbes pronominaux كنكتبوا les pronoms personnels في deuxième personne du pluriel ou première personne du pluriel. وهاد سو كتولي toi في deuxième personne du singulier, كتولي nous première personne du pluriel ou كتولي vous في deuxième personne du pluriel. يعني se laver, lave-toi, lavons-nous, lavez-vous. يعني les pronoms personnels كنكتبوهم إلا عندنا le verbe pronominal. وهذا le verbe pronominal كيتسبق بse. Par exemple, se préparer. Se préparer, prépare-toi, préparons-nous, préparez-vous. Se lever. Lève-toi, levons-nous, levez-vous. يعني إلا عندك se في le verbe à l'impératif présent وعندك se laver يعني un verbe pronominal. إلا عندك un verbe pronominal ولا عندك des verbes pronominaux وبغيتي تصرفهم من l'impératif هاد se حتى هي راه كتحول toi في deuxième personne du singulier, كتحول nous في première personne du pluriel وكتحول vous في deuxième personne du pluriel. يعني se laver, lave-toi يعني هاد toi هي se. Lave-toi, lavons-nous, lavez-vous. D'accord? نتمنى ان الدرس بسيط يعني غندير واحد التكيل على الشيء دابا اللي شفنا كامل. عفوا. عندنا لامبيراتيف بريزون. لامبيراتيف بريزون كنستعملوا فيه الافعال وكنعطي فيه الاوامر النصائح الى اخره. داكور؟ فيه ثلاثه ديال لي بيرسون وهاد لي بيرسون ما كنكتبوهمش. يعني فيه دوزيام بيرسون دي سينغولير، بروميير بيرسون دو بلوريال،
deuxième personne du pluriel. وفي غير ثلاثه ديال لي بيرسون اللي كنصرفوا فيهم، ماشي بحال هذوك لي فيرب الاخرين وهذوك لي طون الاخرين اللي فيهم جو تو il nous vous il. هذا فيه غير ثلاثه. داكور، فيه غير ثلاثه ديال لي بيرسون، وهاد لي بيرسون ما كنكتبوهمش. وكان الا جاب لا بغيت باش سميتو نطلب منك انك تصرف لي لو فيرب و ان امبيراتيف، كنكتب لك بين قوسين، كنعطيك لو فيرب وكنقول لك بين قوسين دوزيام بيرسون دو سينغولي ولا بروميير بيرسون دو بلوريال ولا دوزيام بيرسون دو بلوريال. هادشي اللي كنطلب منك. يعني انت ما خصكش تكتب ليا لي برونون بيرسونيل. داكور، عندي بروميير جروب او او ان اس او زد. باغ اكزومبل شونتي ولا فيرمي، فيرمي ferme E, fermant en S, fermant EZ. Ferme E, fermant en NS, fermé EZ. Choisir, deuxième groupe. Choisis IS, choisis sans I2S en NS, choisis CI2S EZ. Partir. Par S, partant en NS, partez EZ. Dire, dis disons en NS, dites ES. Pas le verbe faire. Fait S, faisant en NS, faites ES. Prendre, DRE, prend, DS, prenons, ONS, prenez, EZ. Voir, voix S, voyons, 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 ONS, voyez, EZ. Se laver, un verbe pronominal. Se laver, un verbe pronominal. Se conjugué مع le verbe. Se laver, lave-toi, se toi, deuxième personne du singulier. Se laver, lave-toi, lavons-nous, lavez-vous. يعني متى كنكتب توا ولا نو ولا فو في الاخر ديال الفيرب الى عندنا سو لافي، لافتوا، لافون-nous, lavez-vous. هادشي اللي عندنا في هذا الدرس. كنتمنى انه راه وصلكم على احسن وجه. دابا هنايا لامبيراتيف بريزون وجمعت فيها بروميير جروب، دوزيام جروب، تروازيام جروب اي لي فيرب برونومينو، يعني لي فيرب برونومينو اللي كيبداو بالسو. يعني نورمالمون ما بغيتش نقسم هذا الدرس لربعه ديال الدروس، ندير l'impératif premier groupe, l'impératif deuxième groupe, l'impératif troisième groupe, l'impératif les verbes pronominaux. كيجي شويه الملل بالنسبه لكم نتوما هو انني ندير كل فيديو ندير فيه 5 دقائق 6 دقائق، يعني الا قسمته على 4 يعني غيعطيني تقريبا شي 30 دقيقه تقريبا 30 دقيقه. اللهم نجمع واحد، يعني نجمع الدرس في واحد، يعني في واحد الحصه او في واحد الحلقه، ونجمع لكم جميع الدروس ديال لامبيراتيف بروميير جروب، دوزيام جروب، تروازيام جروب اي لي فيرب برونومينو. كاين عندكم شي اقتراحات، كاين عندكم شي حاجه ما فهمتوهاش، كتبوها لي في لي كومونتير في التعاليق. تفاعلوا مع لي فيديو، لايك الى عجبكم الفيديو، ديسلايك الى ما عجبكمش، بارطاجيو، اشتركوا في القناه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.